هنا اكو اعصار. ويقولون شنو هذا؟ ولك هلا والله متابعين، اليوم جبت لكم ثلاث تجارب شفتها على التيك توك، راح نجربها ونشوف هل هذه التجارب فعلا ناجحة لو فاشلة. قبل لا نبلش لا تنسى الضغط على زر الاعجاب والاشتراك بالقناة، ويلا نبلش. كل اللي نحتاجه بهاي التجربة هو مي وخلينا عليه صبغ مال طعام. راح نحتاج هاي الشمعة نخليها هنا، ونحتاج هاي العلبة، ونحتاج معقم والدين. أول شغلة نسويها نشغل الشمعة. وهاي بعد ما شغلنا الشمعة، طبعا هذا معقم والدين لأن به نسبة كحول، وتقدر تستخدم أي عطر عندك، إذا عندك عطر به كحول تقدر تستخدمه. نبخ هنا بخة بختين داخل العلبة. ونرجع العلبة شوية نحركها هيجي حتى هذا يصير على العلبة كلها. وخلينا نبلش والله يستر. اوه شنو هذا؟ ولا كل وفرحان قوي. طبعا هذا بسبب الضغط، هذا بسبب الضغط، هذا ضغط جوي هذا اليان. ويلي ويلي، هاي اذا سحبتها هسه يمكن راح يفلت المي هنا. اللي نحركها على كيفنا. على كيفك حجي، على كيفك، على كيفك، على كيفك. كولو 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 كولو. ولك شنو هذا؟ طبعا هاي أول تجربة، تجربة ناجحة. وخلينا نشوف التجربة الثانية. وهسه راح نبلش بالتجربة رقم 2. هاي التجربة كل اللي نحتاج بيها بالونة وعلبة فارغة، ونشوف هل فعلا اكو طاقة كهربائية بالشعر تقدر هاي البالونة تسحب هاي القوطية وتحركها من مكانها لو لا. تعال خضاري خلينا نشحن البالونة. تعال اقعد هنا، تعال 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 تعال، اعطيني راسك. انت تعتقد بيك طاقة كهربائية فول. تحكي صدق انت؟ اقول له شعره وقف. نطح العلبة ونحركها. اوه ويقولون شنو هذا؟ ولك راسك صدق فيه طاقة كهربائية. تعال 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 تعال، تعالي جاي، تعالي جاي، تعال تعال، شو تجيب راسك؟ تعال النوم، تعال نشوف، تعال تعال خليه يجرب. تعال شوف ترجع بالله، لان القاع صايرة هيك نزله، اريد اشوفها ترجع تصعد صعود لو لا. شعره طار. تعال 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 تعالي تعال. الله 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 الله، شنو هذا؟ شنو هذه؟ طبعا شباب اللي عنده معلومات عن هاي الشغلة يقول لنا شنو هاي الطاقة اللي جاي تدفعها. ما اعرف جاي تسحبها لو تدفعها، طبعا هي تسحبها. طبعا هاي التجربة الثانية كانت تجربه ناجحة. وبما انه وصلنا للتجربه الثالثة، اللي ما ضغط على زر الاعجاب وزر الاشتراك يضغط على زر الاعجاب وزر الاشتراك هسه. وخلونا نجرب التجربة رقم 3. شو نحتاج بهاي التجربة؟ نحتاج ماي، راح نحتاج فلاش مال موبايل، صبغ مال طعام وماي، ونحتاج زيت. ونحتاج قرص فوار. هاي فيتامينات، اي قرص فوار مال معدة، فيتامينات كله يرهم. ونحتاج هذا. اي نوعية قلاص بلول، هاي اي نوعية. خلينا نجرب، نخلي مي، هذا مي، ونخلي زيت، هذا زيت، طبق مال الطعام، وهسه بعد ما خلينا الصبغ نخلي قرص فوار. خلي قرصين تصير التفاعل اقوى. بس اول شيء نخلي الفلاش فوق الهاتف حتى تصير تجربة حلوة. وهسه نزلت الفوار ونشوف تجربة. يصير هذه الفقاعات يجنن. حلو الله الله. لا شوف هاي، شوف هاي ايش حلوة. الله تصير حلوة. الله تجنن حلو. هاي احلى من تجربة هذا شو اسمه الكركم، مو؟ ايه. حقي هنا اكو عصار. حلو. يا ويلي كنت حلوة. وهاي التجربة نحتاج فلاش هاتف وماء وكركم. وهسه ناخذ القلاص ونخليه فوق الفلاش مال الموبايل، وبعدين نطفي الإضاءة مال الغرفة، وبعدين نضيف الكركم ونشوف النتيجة. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. نشوفكم فيديو الجاي. مع السلامة.